السلام عليكم ورحمة الله خوتي خواتاتي. عارف راسي غبرت عليكم، ولكن اليوم ان شاء الله رجعت لكم فيديو جديد وتجربة جديدة. اليوم ان شاء الله الوجهة ديالتنا غادي تكون الأونين. غادي نديو السلعة ديالتنا وغادي نديو الفراش ديالنا وغادي نديرو واحد الجولة كبيرة في أونين. بقاو معنا باش تكتشفوا هاد التجربة هادي، وما تنساوش اخوتي الا عجبكم الفيديو تخلي واحد like، commentaire زوين. تحياتي لكم. هذا الدوار الاخوان هو لاش غادي نمشيو هنا في اونين، وغادي نحطو فيه وغادي نعاودو نرجعو لهذا الدوار هذا. كاين واحد الدوار هنا الا كانت الطريق سهلة نقدر ندوز ليه، كانت فيه طلاعي وكانت الطريق صعيبة غادي نمشي للدواور الاخرين اللي تحتانيين. المهم الاخوان حنا داخلين مع الدوار، المهم غنشوفوا شي بلاصة مزيانه فيها شي توسيعه هكا في الوسط ديال الدوار وغادي نفرجوا ان شاء الله. حنا دابا راه داخلين مع وسط الدوار. الاخوان كاينه واحد الهبطه هنايا غادي نهبط، ولكن فاش نكون راجع عارفه غادي تمحني. دابا غنهبط مزيانه، ايوا فاش نكون راجع الله يدير تاول ديال الخير. ايوا ان شاء الله هنايا في هذا التيره فين غادي نفرشو، واخا جيت في بلاصة مشمشه ولكن ماشي مشكل. بسم الله توكلنا على الله. من بعد نفرش السلعة ديالتي ونرجع لكم. ايوا الاخوان كما العادة وانا كنفرج جاب لي هذا السيد نفطر، الله يرحم ليه الوالدين. انا الاخوان غنجلس في هذه الليلة هذه حيت الحال سخون اخوتي، غادي نجلس هنايا حتى نفطر. بسم الله. شوف الاخوان في اللحظة اللي انا كنفطر فيها كيناديني واحد الراجل راه هو في هذاك الجبل الفوق، كيقول لي واش نجيب لك الفطور. سبحان الله العظيم. قلت له الله يرحم والدي راني كنفطر، الله يخلف عليه. هذه هي التفريشه اللي درنا الاخوان في هذا الدوار هذا. حنا جبنا كلشي الحمد لله، وجبنا هاد السلعة هادي مخلطه فيها كلشي، جبنا كلشي، جبت حتى البيجامات ديال العيالات. هذا ساوي غويدني المربعات سميتو ناس عند لا المربعه، ناس لا المربعات لا المستطيله. بعد ما خدمنا المنبه الصوتي الاخوان غادي ندخلو هنايا ونتكاو حيتاش الحال سخون والشمس جينا في وسط الشمس. غادي ندخل لهنايا ونتكا مع راسي حتى يبداو يخرجوا الناس ان شاء الله ونوضوا لعندهم. يا مرحبا بكم، تهنوا الراي ونسكر بلا ثمن مناسب ان شاء الله. هي 260 حتى المغسلت، حتى المغسلت وغرافنس. بسم الله. الله سامحها خاطر المسامحة ودي المسامحة يخلف ربي. 600 ريال. بسم الله الله يخلف. ها 3200 هي محاسب خيختي. يلا ها الفيسات نسهل سنت ما ملكي قال خيرنا. بسم الله بسم الله الله يخلف الخير في اللون يخلف ربي. يا بسم الله الله يخلف عليك، الله يرحم والدين. راه غير 1600 تريد غدا ويت 1600. يلاه الماركة هذا 1000 ريال، غدا 1000 ريال حتى نتني. البيجامه شوانينا حتى 1600 ولكن المليح ولا حتى التوب نسي يفجيج. قال لكم حتى انت 400 ريال. ني خاك غويد 1000 ريال غويل بعدا سلك شوية 500 حتى بعدا نحاسب 2600 حتى 2600 فولكي. الكيسان هاس كلشي الحنة هي الحنة يشواني في الجيج المليح. يا كنت درت لك كوكوتنا زعما قال لك كوكوتي في الجيج تدري درا 500 ريال يا راه نحاسب 3500. الحاج شي شواني قال ماركة مقرن. بسم الله الله يخلف. هاك الكرتونه نسى يا دورتي يا كورتي ديا غير الكرتونه ماشي مشكل. شو راه انزر يا كورتي ورت فيل تكرا البياسانيه تكرا الحاج غير او صافي. 100 ريال خلاها 5 دراهم واهلي 100 ريال. هاك سي البانيون تريد 5 دراهم عني خامني كيوري ليها بلا الرخصيه. بسم الله. هي هاد الماركة يا 100 ريال. ها شباكين 3 دراهم، ها 60 ريال 3 دراهم. تيني سلمان تين كلشي هنا. اشتريت غدا تري راه غير 300 ريال. يلا راه 300 ماشي مشكل. يلا قضوا الغرض. سيت وار مقورن 300 ماشي مشكل. يلا ما انت الصينية 3200 لا ختا 1800 راه قدام نس ركيست قال لك كيكا كلشي المليح هاد كاع وشو وقتنا هاتي ديك الثلاجة الكيكاني هدي راه تيتسرسي مداني هدي راه تي تاوي سكران مانين هي انا لا تعود ولا اين تني تاتي تعود 1100 1100 هو داخل غلان ولكن قال المر يا تري تري من خصني لا غوز 18 هو 1800 هاتي كاين فين غواد نيت انت غواد مقورني غواد طاف نيت الشاشي نوفلا لا غواد هاتي غواد 1600 بغيت 1600 بغيت الزليجه 1600 ريال. غوانا 3600 وهاد مقورنا لنا غوا الا غواد 1800. ها غواد 18 لينوكس. دي الله يعطيك الخير الله يرحم ليك الوالدين صداتي خفنك لالا. هما الناس كانت والله يرحم ليك الوالدين. ها فلا ما يخلف ربي. هما الناس ديال اونين حتى هما، شفت الخير الخير، اللهم بارك. تنورت ويلاتي، الله يرحم والديك، بركة الخير والبركة يا هاي خلف ربا والدخل، الله يرحم والديكم بحال الشيخ الفدور، والله يعطيك الخير ودي الله غير دي الدراري. يا لا ما شتا غير. ها؟ بسم الله بسم الله ديور غناري. الله يخلف عليك ودي، بسم الله بسم الله، الله يرحم والديك، شحال الخير والبركة يا جماعه، الله لا الله يعطيك الخير، بسم الله بسم الله، الله يخلف عليك، الله يرحم والديني. ايوا الاخوان، هاني جمعت السلعة ديالتي، غادي نشد دابا الطريق للسوق الحد ديال اونين، غنمشيو نشوفوا هذاك السوق غادي نفرش فيه غدا ان شاء الله. من هذا الدوار غنمشي direct للسوق ديال اونين. ايوا ديك الطلعة اللي كنت قلت غادي تحبسني جابتني حتى لهنا وهي توقف بيا. ما منك ورسيني خيس راس دار ما سميتوني هدا، الله يرحم والديكم. وهو صافي، الله يرحم والديك، قضى الغرض، الله يرحم والديكم اودي، سامحاتك سنخني كيسرا يتكر ياك وراك راس ايت ياسين يا هو صافي حتى غير غير واخا داك يصحى لومبرياج وراسي صغري. يا هاد لعنا اسكو حتى تدخل. كله غيجي هي. الله يرحم والديكم، ربي سامحاتك، الله يرحم والديكم، اكوني هنا ربي، الله يعطيكم الخير، والله يرحم والدين، الله يخلف، الله يرحم والديكم، الله يخلف عليكم، الله يرحم والدين، سامحتك. ديك طلع الاخوة اللي قلت لكم غادي تلقى فيها مشكل، هي اللي وقع لي فيها مشكل. جيت في الطلعة من غادي نرجع جاتني صعيبة باش نطلع، وخرجوا الناس ديال الدوار كلهم تعاونوا معايا كاملين مساكن حتى طلعوني من هذيك الطلعة، وراكم شفتوا الفيديو كيفاش. زيد عليها راه ما بغاوش يخلوني كاع نمشي، قال لي بات هنا حتى الغدا.